السلام عليكم حبايبي، كي صبحتوا؟ صبحتكم على المناظر الطبيعية. هيا وينا تمتعوا معنا بهذه المناسبة، مناسبة عيد الأضحى المبارك. نهني جميع الدول الإسلامية ونقول لهم عيدكم مبارك ويعاد عليكم إن شاء الله بالصحة والعافية يا رب. وبهذه المناسبة تحياتي الخالصة لجميع المشتركين وجميع المتتبعين داخل الوطن خارج الوطن، حيثما كانوا وأينما وجدوا، ونقول لهم عيدكم مبارك وكل سنة وأنتم بألف خير، وتعيدوا وتعاودوا إن شاء الله، ويعاد عليكم بالصحة والهناء والعافية إن شاء الله وراحة البال. أني صبحتكم على هاد المناظر كما راكم تشوفوا. أني هنا في بلدية سفيزف، أها بعيدة على المقر الولاية ب38 كيلو. رانا جينا باش ندو الماء، هذا الماء خاص بتاع الكيلة، هذا اللي أمراض الكيلة يشربوه، اللي يكون نقرتهم الكيلة، ماشي كاع أمراض، بصح كي تكون نقرة عاد في البداية اللي تاع الحصى وتاع، بصح اللي مريض بالكيلة يمشي للطبيب. ماناش نقولوا الماء هذا هو اللي داوي، لا، اللي اي مرض يمشي للطبيب هو الاول. هنا يقولوا هنا اهل هاد المنطقة، اهل هاد المنطقة يقولوا باللي الماء تاعها يفتت الحصان تاع الكيله، والله اعلم. والناس راهي مجربه، راه كاين عين في تملاكه من جيت تلاغ، toujours مدينة سيدي بالعباس، راني نهضر على مدينة سيدي بالعباس وضواحيها، وكاين في هذه الجهة، كاين في هنا في سفيزف. راني déjà درت لكم فيديو تاع عين الشفاء، هنا راني بالضبط في عين الشفاء. شوفوا هذه المنطقة بالك تقبضوها، هي هنا حداها en face ليها كاين مسجد، هنا العين الشفاء en face ليها مسجد. وهاد العين ما تحبش كاع، راها تسيل من الجبل كيما راكم تشوفوا هنا في هذا الجبل، راها جاية من الجبل لهنايا كاع ما تحبش. انا جاي ندي الماء انا وولدي، والماء تاعها مليح، الماء تاعها vrai مليح ومجرب، والله اعلم، والله هو اللي شافي. حنا نديروا الاسباب، والله هو اللي شافي. نحاول نقبض لكم، راه الناس راها مجمعة تما، ما نقدش نصور لكم. راهم يجوا من اي كاع البلايص، يجوا منها، يجوا يدوا هذا الماء. واو، والناس راها تعرف اهل بالعباس هنايا، راهم المدينة هنا اللي راني فيها ناس هي يعرفوا، هي بلديه كبيرة. سمعوا الطيور. هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم. كنتم الحاجة حياة، عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بألف خير. سلام.